أحسن الله إليك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا. شيخ رامي عيسى، كيف حالك؟ الحمد لله، مرحبا بكم. أنا أخوكم عبد الصبور شيخ من باكستان. أهلا يا شيخ عبد الصبور، مرحبا بك. شيخ، السؤال: هل كان ابن عربي والحلاج ومن ومن يتبعهما على عقيدة أهل السنة والجماعة؟ لا، ليسوا على عقيدة أهل السنة، بل على عقيدة الخرافات والأباطيل. العبد رب والرب عبد، يا ليت شعري أعوذ بالله. هذه عقائد باطلة شركية يا حبيبي، شكر الله لك. شيخ، شيخ الدليل؟ الدليل ما ذكره الحلاج وما ذكره ابن عربي من الحلال والاتحاد. هات الجوال يا حبيبي. والنصوص الكثيرة التي عند الحلاج الملحد هذا، حتى أنه قيل أن هذا الحلاج ادعى النبوة. يا حبيبي، كل من يتبع أمثال هؤلاء ألا يكفيكم النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خير، شكر الله لك. شكرا يا شيخ. شكرا العفو يا حبيبي، جزاكم شكر الله. الله، شكر الله لك.